الله الله، ابتسم عزيزي المدريدي، باكر يلعب بطل دوري ابطال اوروبا، باكر يلعب افضل نادي بالعالم وافضل نادي بالدوري الاسباني. باكر ريال مدريد يواجه اوساسونا الساعة بال10 ضبط بالليل تنطلق المباراة، اول مباراة لريال مدريد بالدوري الاسباني. فاللي محتار وما عنده مشفر وشلون يشاهد هاي المباريات ومال الخمس دوريات الكبرى، ويمي وصلت كمل المقطع وضروري تتفاعل بهذا المقطع، راح اعطيك كل الزبدة. فشباب قسما بالله جبت لك برنامج، اخلي عندك برنامج بالتليفون مالتك مشفر الشاهد بيه كل المباريات. البرنامج بيه اشتراك سنوي وبيه شهري وبيه 6 اشهر وارخص الاسعار. اتوقعوا سعر تشيبس ليز ب1000 دينار، وهذا البرنامج سعر اشتراك شهر كامل ب5000 دينار عراقي. وما راح تشترك بهالبرنامج والله جريمة، ومشفر وبالتليفون. فشباب هذا البرنامج بيه تقريبا 60,000 قناة، فيلم اكشن، مسلسلات عراقي، اجنبية، وكل شيء موجود بهالبرنامج، وقناة بين سبورت وقناة ابو ظبي الرياضية وقناة الكاس وكلهن موجودات، وقناة الرابعة بهالبرنامج. حساب الانستغرام اسمه عباس مهند، طب ضيفوني بحساب الانستغرام واكتب لي تم بالخاص، راح يردون عليكم وانا اجاوب عليكم واعطيكم تفاصيل بالكامل بخصوص هالبرنامج ب5000 شهر.